يزيده تواضعا. الزجل اللبناني تراث كتير قديم. المؤرخ فاضل سعيد عقل بيقول إنه الزجل اللبناني تراث معيوش من 1500 سنة. اللي بعتقده أنا إنه الزجل اللبناني وجد من وقت ما وجدت اللهجة العامية اللي بنحكي فيها، وكان رفيق الإنسان، لأنه هاي اللغة المحكية اللي الحبيب بيغني لحبيبته دلعونا، للأم بتحدي لابنها على السرير، اللي بترافق الأغنية الشعبية اللي هي الزجل اللبناني كل الحياة. مثلا نحن وعينا ما كان في على الساحة اللبنانية إلا الزجل اللي هو موجود، اللي أنا بسميه بعض كلماتي هو اللقمة الفكرية اليومية للشعب. الولادة بدها سهرة، بيغني الواحد للمولود. العرس بده سهرة، بيغني الشاعر للعريس. المأتم بده ناس يحكوا كمان. فإذا الزجل رفيق الحياة اللبنانية كانت للشعب، ولم يزل لحد هلأ ولو قلت شوي صغيرة مشارك بكل الأفراح والأتراح. السيد محمد مصطفى تجمعنا نحن وياه أراضي من ناحية الأم، لأنه أنا والدتي من حومين، ونحن والسيد الأمات ولاد الخالات. تعرفت على السيد بالأربعينات وطلعنا غنينا على المنبر بدون ما نكون نعرف بعضنا معرفة حقيقية. بعدين التقينا بالرابطة الزجلية العاملية اللي انتخبت بالأربعينات، انتخبوني عضو منبري، مع اني كنت بهديك الايام بفلسطين. اجي من حيفا على لبنان تعمل السهرة. التقينا بالرابطة الزجلية العاملية اللي كان فيها علي الحج اللي بعلبكي، السيد محمد مصطفى، عبد المنعم فيه فترة، عبد الجليل الوهبي، وأسعد سعيد. غنينا شي 7 8 سنين. بعدين انطلق محمد بجوقة وكنت أنا بجوقة تانية. التقينا أول مباراة أنا والسيد بسنة 1966، حفلة كانت ضخمة بالأوبرا. بعدني بتذكر شقفة من الافتتاحية أنا والسيد، بقول فيها: يا منبر في إلي عندك حكاية، حكاية مستواك ومستواي، كتبها الليل عجبهة نهار وبدمي مش بحبر من دواي. اسكتت، بقصد عن المباريات، اسكتت والناس بسكوتي احتاروا وقالوا لي يا أسعد بالبداية انت للمنبر مهندس عمار وراي الخيط منها بألف راي، انت للشعر غريد وكنار وقصيدك للعطر خيمي وعباية، حرام الروض يتخرسن كنار وحرام البحر يسكت للأناية. بتذكر الشقفة من مباراتنا اللي كانت مباراة كتير جميلة، غنينا فيها كتير موضوعين، الشك واليقين بتذكر، وغنينا النقط والبلا نقط بهديك الأيام. أوف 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 حضوري بكتابي أمن غيابي تيخلد على الدهر أسطورة، مش هم صورة حط بكتابي اللي بيهم اخلق للشعر صورة.